قلبي. شي اكيد المتحدث والمتكلم. الله يصجب السماء والصقر يا بعد عمري. نرجع لكم من البداية، حصرنا لكم فريخات الغرب الدك شلع بالنعال، وعلى صعدت لهم لطوش طفرتهم، رجعت لهم 60 طفرتهم، كفرتهم بالاسلام يا بعد عمري. هذا صعدت له لطوش طفر من عندي، اثنيناتهم ما حد. هذا الحيوان اسمه صقار الغربية، صقار الغربية، وهذا الحيوان اسمه الثاني سكران. نطلع لكم حساباتهم ونفتح لكم التصوير، كل ساعة نطلع لهم عذر لين ما يقدروا لي. ساعة واحد يقول اثنين بالحساب، ساعة ما ادري شنو، ساعة يقول ما يقدر يسولف. هذا واحد اسمه سكران هم مدري منين، والله ما اعرف، الله شاهد، هم من الغربية من بعد عمري. نرجع لكم من اول مايك. هذا واحد هاي عشان هذا واحد فوق فوق يا عمري منه، هذا واحد اثنين 3 4 5 6 7 8 9 10 11 يا بعد عمري. مستمرين، ما اريد اطولها عليكم. طاقيت انا باثنين، هاي هنا ب3، ب4، ب5، وهاي زان نقطة، يعني اذا زان خرطوا او يعني بين قوسين خضوع او بين قوسين هم خافوا منه وطفروا يا بعد قلبي. يعني شيء كذا المتحدث والمتكلم مغلس كبير السماء والصقار كاتل فروخ الغربية بالنعال، او لا واحد يوصل لنا عنج ام. يلا تشاو.